السلام عليكم. وعليكم السلام. صافا الشباب مشي مزيان؟ بس الحمد لله. شخبارك أستاذ؟ الحمد لله والشكر لله. شحال ديما شفناكم؟ تقريبا. ها؟ ياكم مازالين فايقين؟ دونك الشباب كوم اون دي داكور في لا سيونس ديال افون ولا في الواتساب بيان سور اون فا فيغ الكاي دو شارج براتيك ديال الكاي دو شارج سي ديرني جور لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني انا كتب لك الله شي حاجه غتوصلك ما كتباش لك راه واخا تحاول دير المستحيل باش انك توصلها ما غاديش توصلها. بيان سور سي سا كي سي باسي on a prévu science on a prévu ci on a prévu باش نديرو شحال من حاجه مي انا غالب الله لا اله الا الله محمد رسول الله هادشي اللي عطا الله. مي بون دونك اللهم معطل ولا والو كاع احسن. دونك on va essayer de se rattraper واحد شويه ان شاء الله. Alors le sujet qu'on a dit qu'on va discuter aujourd'hui c'est le cahier de charge. J'ai partagé avec vous et كما شفتوا ربما في الواتساب des documents اللي غادي نخدموا عليهم. داكور مي قبل ما غنمشيو لي دوكيمون حنا اصلا عند لو موديول نتاعنا. داكور هي عاوتاني بدات هي عاوتاني بدات الكونيكسيون ديال Alors, j'ai dit, donc, c'est quoi un cahier? C'est tout simplement, est un document de travail. Est un document de travail. D'elle-même, de l'entreprise. Est-ce qu'il y a ça? Non. Non. Un cahier de charge هو un document dans lequel on peut mettre beaucoup des éléments, que travailler bien, que son physique ou moral, et travailler avec un décharge. Est-ce que c'est juste les entreprises privées? Non. Est-ce que juste les entreprises publiques? Non. Est-ce que juste les administrations publiques? Est-ce que juste les personnes? Non. اي واحد ممكن انه هو يخدم ان كاي تشارج. داكور والكاي تشارج كنلقاوه بارتو بالعربيه هو دفتر التحملات. دفتر التحملات ولا الكاي تشارج شنو نقصدوا به؟ كنقصدوا به انت سوا فيزيك او لا بيرسون مورال اشنو هما لي زونغاجمون نتاعك الالتزامات نتاعك فيزافي عند الاخر فيما يخص الاخر او الاخرون. داكور فيما يخص الآخر كيتسمى عندنا كوا؟ كيتسمى عندنا ان كاي دو شارج. اوكي باغ اكزومبل اوكي اون فا اكسبليكيو في الاخر وصلنا باش نعطيو ان اكزومبل اللي نشرح. مي اي واحد كيخدم الكاي شارج اي واحد من الناس اللي كيخدموا به غيالمون اي ريغلومونتي هما لي زونتربريز. داكور المؤسسات العموميه والمؤسسات اللي هي خاصه والمؤسسات نتاع الدوله الادارات العموميه هادو هما الناس لي باردون لي بيرسون مورال اللي كيخدموا بالكاي شارج بيان سور. اوكي دول فيما بعضياتهم. الوغ هذا بالمعنى الخاص ما هو قانوني مي ما هو خاص بالنسبه كيتشارج اون جينيرال راه اي واحد كيخدم. الا جينا نجاوب غير على هذه الاسئله مانتونو انا كانسان بيرسون فيزيك انت كانسان بيرسون فيزيك دابا حنايا اون فا فير اون سيونس. دابا انا جي بريفو كو جو في فير واحد لا سيونس كي
Alors, quand tu deviens agence deuxième année, AV201, quoi? Une science, le module de l'organisation de l'offre touristique. Ou, je suis dans la classe et vous êtes dans vos maisons. Comme aujourd'hui, c'est jeudi à 10 heures. Combien de temps? Combien de temps? 2 heures. On a combien plus gratuitement? Pourquoi? Pour donner des informations, pour faire une petite révision. Ça, c'est un cahier de charge. Ça, c'est un cahier de charge. درتو انا وليت طونكو انا معاك انت وليت طونكو نتوما داكور vous êtes pas entreprise je suis pas entreprise ماشي اداره عموميه ولا انت ولا انا ولا انت non on est des personnes alors cahier de charge on le fait chaque fois dans notre vie mais الناس اللي كيديروه كيقصدوا انهم يديروه كيصوبوا باش انهم يديروه باسكو عندهم واحد لو بينيفيس ماتيريال donc ce sont désorganisés المنظمات جمعيه تعاونيه شركه دوله اداره عموميه سبيطار وزاره n'importe هذوك sont des organismes. Alors le cahier de charge est le document du travail sur lequel l'entreprise détermine les objectifs. Les objectifs ou les engagements du travail à accomplir. Les objectifs à accomplir باش ندير انايا pour qui? Pour un client. او لي زونغاجمون التزامات نتاعي فيما يخص واحد الكليون او لا لي باسكو سي ان كاي تشارج دونك كيسكو جو في فير انايا بور توا باش انا جو مونغاج باش كيلتزم انايا كو جو في فير دونك بور ان كليون كومونديتير اون فونكسيون دو plusieurs critères اللي هي اش اللي هي dans un tableau synthétique طابلو حنا نخدموا عليه دابا ان شاء الله مي لو كيتشارجي اون جينيرال باش نفهموا باش ما نبقاوش حنا غادي مرونين به في حياتنا كاع ابخي حتى لدابا كيتشارج وانني شنو انا باغي ندير انا باغي ندير واحد السيركوي اوكي وقتاش بغيتي لما بغيتي دير السيركوي تو بوبليك اللي جا وقتاش بغيتي ديرو بغيت نديرو ابتداء من نهار الاثنين حتى نهار السبت غنمشي مداخله العيون بوجدور العيون نقول لهم ميم اكادير كومبيان 5000 درهم صح كيتشارج alors كيلتزم انايا حوايج اللي كنلتزم بهم انايا اونفير دي كليون وفي نفس الوقت الكليون اين فوا غيجي عندي غيلتزم بالكاي تشارج نتاعي غيلتزم بالكاي تشارج نتاعي دونك هذا الكاي تشارج هذا regroupe tous les informations ديال الكليون tous les informations ديال الكليون اللي هو كنقصدو به كي اللي هو البروفيل ديال الكليون et permet de déterminer de façon synthétique un profil de la demande et permet de déterminer de façon synthétique de la demande. نعرفوا حنا الكليون كنعرفوا لي كليون شنو تنعرفوا كنعرفوا présenter un dossier de client finalisé lequel donc un guide. Alors, le cahier de charge est un guide. Le cahier de charge est un guide de quoi? De comment? Pourquoi? Un guide qui aide à trajet. D'accord?
غادي نشوفوا شنو نتبعوا لي زيليمون نتاع هاد الكاي دو شارج لي زيليمون نتبعوا اوكي اش كي كنقصدوا بها كوا كنقصدوا بها لو كليون le client. Votre client il peut être une personne physique ou une personne physique ou la personne morale. Alors, si une personne physique qui traite là, les informations, les cadres, personne morale. مثلا personne qui marche de باش تقول لي شكون انت et voilà يديروا لي un dossier d'accord اش يسمي ok ta profession ok tes actions. Mais par contre maintenant je suis personne physique الا مشينا للبيرسون مورال واش انا عندي شركه عندي 60 واحد غنمشي لذاك لاجونس دو فواياج غدير لي دوسي كليون واش غتقول لي شنو سميتك شحال في عمرك نو غادي نسول اوتر كيسيون je suis qui entreprise الفلانيه d'accord le secteur de شباب ça va السلام عليكم وي استاذ مزيان مزيان استاذ الله يحفظك استاذ. عليكم السلام. واش تقطع الكونيكسيون مره استاذ. لا يلا راه صفات ما فوت صدق كلمة نسمعه 10 ما نسمعه. المشكله ديال كل شيء استاذ ماشي نعم المشكل ديال الكونيكسيون عند كل شيء استاذ. واش اتصالات ولا ايوا استاذ؟ لا ويفي اتصال مي بون انا عندي انوي وصل ولكن ميته كاع كتطلع جديد بيرسون فيزيك عندنا كونيكسيون هذاك خدام من المال والله لا يلا حتى دابا التليفون quand je dis que je suis personne physique اللي هو انا كانسان ça change كبيرسون ما جدي بحال يديروا دوسي كلير لان كبيرسون فيزيك غادي يسولني اسئله اللي سا كونسيرن انايا مي الا مشيت انا عندي شركه كون جيني فيها 60 ولا 70 واحد ومشيت باش ندير واحد نشري واحد السيرفيس الوغ باش هما يديروا لي واحد الدوسي كل يوم غادي يسولني يقول لي انا في عمرك انت شنو سميتك نو غادي يوليو كيسولوا على لونتربريز لاكتيفيتي في لونتربريز شحال لي سالاري لونتربريز كيس كيفون في لونتربريز يعني كيسولوا اسئله مختلفه بمعنى هاد كي سا سو شونج على حساب اش انت بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال كان بيرسون فيزيك كنسولوا على لاج ديالو la situation familiale, la profession, d'accord? Et autre information utile, شحال اللي غنستافدوا منها. OK? Nombre de taxes واش غيمشي بوحدو ولا غيمشي هو sa femme ou sa famille, d'accord? Personne morale qui هو السيكتور d'activité de l'entreprise
لا طاي نتاعها لامبلونطاسيون نتاعها، واش هي فرع ولا مقر رئيسي، واش الاشخاص اللي خدامين واش كاين غير هنايا ولا كاين بلاصه واحده اخرى ولا في دوله واحده اخرى، لاكتيفيتي شنو واش كيخدموا، العدد ديال لي سالاري ديال الموظفين على ديال الاطر، يعني مجموعه ديال لي كيسيون من هنا كتختلف فهمنا. دونك كي يتشارج ديستيني اي بيرسون فيزيك سي با دو لا ميم شوز واحد كيتشارج اللي هو ديستيني عند واحد بيرسون اللي هما مورال. بيرسون مورال كتقصد بها اورغانيزم مؤسسه بغض النظر عن طريقه شكون المؤسسه هذه. كوا هاد الاشخاص هادو اللي جاو عندنا لاش جاو عندنا بوكوا لاش جاو عندنا شنو لا دوموند اشنو كيطلب هذيك اليوم ماذا راه كايننا كوا كايننا بوركوا. هنا ماذا هنا لماذا هنا ماذا شنو هنا بوركوا السبب اللي خلاتنا alors حنا on s'en fout pourquoi pardon quoi la demande client en termes de tourisme شنو بغى عندنا هذا الكليون هذا au niveau de prestation شنو بغى عندنا هذا الكليون هذا au niveau du produit شنو بغى عندنا هذا الكليون هذا شنو type de prestation شنو type de déplacement شنو type d'hébergement شنو type d'animation شنو type de transport qu'est-ce qu'il veut le client شنو بغى le client il y a ok maintenant ici où si le lieu واش un lieu ou les lieux واش la destination ou la destination demandée souhaitée c'est où maintenant le temps n'est pas maintenant quand c'est date de départ et date d'arrivée et date de la fin d'accord et aussi quoi d'autre la durée. On va un petit le 4-6 on installe le 10-6 on dit 5 nuits et 6 jours ça fait un peu voler les dates combien c'est le plus on parle là budget les dépenses du massage. Pourquoi traduire la demande client en automotivation? L'âge client il veut faire l'âge client il veut faire qu'est-ce qu'il veut faire et il veut faire et il veut acheter le service نتاعنا داك البريستاسيون نتاعنا. شنو هي البريستاسيون نتاعنا شنو هي séjour circuit un congrès événement tournoi de sportif mariage passion اي activité كما كانوا انت هي بالنسبه لنا كتشكل لنا سي موتيفاسيون بوركو حنا بغينا نديرو هذاك كيتشارج بوركو on va vendre داك السيرفيس الا قلنا باغ اكزومبل pourquoi donc le service la prestation c'est un séjour ok donc quel type de séjour de détente séjour écotourisme séjour de loisirs séjour sportif séjour culturel يعني هذاك لو سيرفيس اشنو هما الموتيفاسيون اللي كنعطيو لعند هكا دونك هذا هو اللي كيتشارج لا ديفينيسيون تاعو هادو هما لي زيليمون اللي تيكونوا فيه لي زيليمون اللي تيكونوا اوكي maintenant هاد لي زيليمون on va les mettre dans un petit tableau on va le mettre dans un petit tableau فهاد لو بيتي تابلو هذا كيفاش غيكون هكا غادي نزيدو on va développer باش عطينا تكون مزيان احسن j'ai essayé de faire sur Excel d'accord je vais partager avec vous et en même temps on va essayer de faire d'accord donc yallah بديتو je vais essayer غادي نزيد فيه شي d'accord هذيك عندنا
profil ديال le client. Profil ديال le client. شنو قلنا tout à l'heure le profil ديال le client monsieur شنو قلنا عليه donc il faut qu'on va avoir des informations على le client. هاد les informations على le client نفس داكشي اللي شفنا دابا في الموجود غادي نجيو. شفنا قلنا les informations الاولى qu'est-ce qu'on cherche? On cherche le nombre de packs. سمحوا لي عافاكم واحد الدقيقه. Excusez-moi, s'il vous plaît. Alors, j'ai dit, ces informations-là, j'ai dit, tout le monde d'abord. Ok? Maintenant, قلنا شخص البروفيل كليون. شخص به سي كي؟ شكون هو هذا الكليون هذا؟ nombre de packs. زيد quoi d'autre? عندنا situation اللي هي familiale. Il a dit, quoi aussi la profession. La profession. منين جبناه لا نمشي بلاصه هو voilà je vais retourner à le document. J'ai coupé colle qui voilà le nombre de packs, leur âge, situation familiale et profession. Et quoi d'autre? Et toutes les informations utiles. Toutes les informations utiles. بما أي حاجة ممكن تزيدها بغيتي زيدها. C'est pas un problème bien sûr. C'est pas un problème. أي حاجة بغيتي تزيدها. Ok? Donc, أي حاجة ممكن زيدها. حنا qu'est-ce qu'on va ajouter? حنا ندير هنايا TC, etc. Ok? وغادي نسميو شنو نسميو حنا عندنا هذا؟ C'est profil client. Profil client كيجمع لنا deux questions. La première اللي هي كي احنا جاوبنا عليها. احنا جاوبنا عليها. بقينا اش؟ بقينا pourquoi. alors هاد pourquoi غادي نخليوها حنايا بوحدها. دونك اش غنسميو حنايا؟ غنسميوها motivation او la raison ديال اش؟ ديال لو فواياج. هي pourquoi. Ok? هي غنديرو حنا فيها pourquoi. C'est ce qu'il faut faire bien sûr. Ok? Donc, الحاجة الأولى البروفيل كليون حنا خلينا عرفنا شكون هو هذا الكليون هذا. دونك بقينا باردون كوا نرجعوا للموضوع نشوفوا شنو عندنا في كوا. شنو عندنا هاد كوا لا دوموند اون فورم ديال اش؟ اون فورم دو توريزم بريستاسيون او لو برودوي
اللي فيها transport, l'hébergement, animation, déplacement et ainsi de suite. D'accord? Ainsi de suite. نرجع على عندنا هنايا غنشدو هادي غنشدوها هكا وغنهزوها من هنايا وغنجيبوها ونحطوها في اش قدام الطابلو باش نعمرو بها الطابلو. باش نعمرو بها الطابلو. فوالا. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ عندنا كوا. عندنا كوا. دونك شنو عندنا في كوا؟ عندنا تيب دو توريزم. tourisme. Quoi d'autre? Prestation. Ok. Les services. Montage. Transport. Mode d'hébergement. Musique et animation. Mademoiselle, monsieur, j'espère que vous êtes toujours avec moi. D'accord? J'espère que vous êtes toujours avec moi. En expliquant la partie ça concerne, bien sûr, avec les cahiers de charge. D'accord? Alors, كنشوفوا هذا ما هو الموجود وكنحاولوا حنايا نعمروه نديروا ان تابلو اللي هذاك لو تابلو اللي غيكون عنده اون فالور. دونك قلنا بريستاسيون. دونك هذيك داك كوا اللي عندنا في الموجود كوا احنا درناه تابلو. احنا درنا ان تابلو كوا. احنا درنا ان تابلو تقصدوا اش les lieux visités. Les lieux visités. Ça dépend sur H. Ça dépend sur H. Ça dépend sur des jours. C'est-à-dire destination. Destination. Une destination. Ok? Une destination. Car un circuit. Destination 1. Destination 2. Destination 3. Chaque seule destination. Chaque seule destination, c'est tout simplement la ville. C'est la ville. Destination, ou la parenthèse, je vais la mettre ici, il y a dit la ville. La ville, il y a la destination 1, destination 2, destination 3. Et, je regarde juste destination? Non. Imagine ces jours où on a fait des excursions. Les lieux visités. واحد نديرو جوج نديرو ثلاثة نديرو أربعة على قد العدد ديال لي ليو فيزيتي اللي على قد العدد ديال لي ليو فيزيتي اللي عندنا.
شنقصدو هنايا شي اش شي لا ديستيناسيون سي لو ليو عندنا سيدي هنايا كو هاد كو داكا كيفاش كندير ليا شنو عندنا العلاقه في الكيت شارج نتاعنا هاد كو سي تو سامبلومون اول حاجه سي داك دو دي ار de retour ayez quoi d'autre du reste et même de cette période nous verra les H les c'est bon ok ok machallah quoi d'autre a dit je donner le budget c'est combien c'est combien هذا في بريستاسيون اللي شريكي يشريه لي بريستاسيون اللي شريكي حول ملي انا هنايا تقول لي ولا شنو هنايا وما هنايا نقول لك هنا on va faire les réponses نتاعنا غادي يسالوا لنا باغ دي شيفر هاد لي شيفر هادو اون درهم ولا اون اورو ولا اون جو سي با كوا فهمنا غادي يسالينا حنايا دوفيز فلوس ندير حنا ارقام هنا نديرو دي شيفر اوكي pourquoi c'est la raison علاش انت بغيتي تاخذ هذا السيرفيس نتاعنا علاه pourquoi c'est quoi l'objectif نتاعك الشري c'est quoi l'objectif نتاعك انك تشري تاخذ عندنا هذا السيرفيس نتاعنا حنايا ça vous aider en quoi الهدف من انت جيتي عندنا c'est quoi imagine par exemple عندنا مؤتمر c'est pas la même chose ديال المؤتمر هو ديال السيجور او ديال سيركوي c'est une grande différence alors toi pourquoi tu es venu il y a la motivation là مثلا نقولوا découverte une raison c'est tout simplement ماشي هي الحاجه الضروريه اللي خاصها تكون دائما mais c'est un exemple c'est un exemple ok on va voir aussi des autres exemples alors voilà c'est le cahier de charge on se met بعدا كنديروا هنايا ok donc cahier de charge zid quoi d'autre cahier de charge ça fait non du خصنا نديرو علاش داك لو دي عرفوا ديالاش سيركوي سي جور الله اعلم اوكي donc est-ce que vous êtes toujours là شباب احنا معاك أستاذ. Merci beaucoup, Lalla. Ok. Alors, j'ai dit, c'est ça le cahier de charge. Le cahier de charge. Ça. C'est très facile, c'est très simple. Un tableau, d'accord, que tu vas aller. تقول لي واش نسيت نقول لك كاين شارج فيه مجلد يكتب واحد المجلدات كما كيعطيو واحد كيتشارج فيه غير النص واحد الورق سا ديبون سور كوا
De quoi? حاجة اللي كتخلينا كيفاش غادي يكون عندنا بيان سور لا طاي تاعو واش كبيرة ولا صغيرة ولا موينة ولا متوسطة. Je vais arrêter le partage de la cahier de charge là. Je vais partager avec vous autre document. Ok? هذا autre document هو عبارة عن اش؟ عبارة عن voilà c'est ça. Ok? Donc يبان لكم الشباب شنو هذا؟ الصوت ما كيبان والو. دابا سد والو راه كيبقى معطل. كيبان لكم شي حاجة؟ وي دابا كيبان. Ok, merci. Merci. Alors, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ça? عندك لا واحد فيش ديال اش؟ ديال ان كونغري بالضبط هذه ديال الاشخاص اللي كانوا حضروا العام اللي فات في هذيك كيديرها هي المغربيه للنوم واليقظه. الاطباء ديال الناس اللي عقلتوا عليهم هكا هذا اللي عندهم. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que non, un document bien sûr, le congrès. Le congrès de المؤتمر. زيد quoi d'autre? Je suis désolé, le partage s'est arrêté. Partage. Voilà. C'est bien. Alors, un fichier ديال le congrès. ديال le congrès. هنا لا بغينا نعمروا هذا الدوكيمون هذا الكايد شارج من خلال هذا الدوكيمون هذا. C'est très très facile. C'est très facile. Comment ça? Alors حنا غنشدو هذا الدوكيمون اللي عندنا هنا داكور اللي هو المؤتمر الثاني داكور المؤتمر الثاني ديال من ديال لا fédération marocaine des médecins du sommeil et vigilance. مؤتمر ديال الفدرالية المغربية للأطباء اللي يقتضوا داكور اوكي. حنا ما كان بليستي لو حنا قال هذا بوكو ايساي دو فار واحد الاناليز ومهم مع دي ديجا خدموا كيما شفت لكم راه اون فالي فوا ما عنديش مشكل. المهم غير بوكو فا كومبروندر كومون اون فا رومبلير باسكو مادموزيل مسيو نتوما حاجه تعطيكم في ليكزامان ولا في لو اس ان ولا كومون سا ماتش باش انك تجاوب على واحد كيتشارج كيتعطيك بحال هكا كيتعطيك كتخرج منه دي انفورماسيون اللي غادي دير نتايا في مبلغ داك الطرف كيتشارج. فهمنا؟ دونك عندك جو دي بيان دونك ليكزيرسيس ولا البراتيك نتاعي فيه تشارج تعطيك واحد الدوكيمون من خلال داك الدوكيمون اش كدير كتخرج نتايا موبايلك باش غتعمر بها كيتشارج سالينا هكا. الوغ حنا دابا هنايا الا بغينا نخرجوا لي زانفورماسيون بلا عمرو كيتشارج تاعك. Malheureusement, je ne peux pas partager deux documents en même temps. Mais, غادي نحاول نخرج لي زانفورماسيون باش نفهموها. اوكي. احنا اول حاجه هو البروفيل ديال الكليون. شكون هما هاد الكليون اللي غادي يجيو عندنا؟
شكون هذيك اليوم غادي يشوف عندنا سليب ميدسان كونغري الناس هذيك اليوم اللي غيجيو حنا عندنا هما هادو شكون هما هادو؟ ديال النعاس ها هما الفيدرالية المغربية للتقدم زيد وورد سليبي سوسيتي زيد اف اس زيد عندنا هاي سليبي وورد زيد او اف بي زيد كودر ها هي دي مونبوليي زيد ها هي دي فاس زيد alors هادو سوسون دي كليون اللي يجيو حنا عندنا سوسون دي كليون وهاد دي كليون هادو شكون هما؟ هاد الكليون هما سون حاليا كيف عندنا هنايا أطباء مؤتمر أطباء ديال سي تو سامبلومون اوكي alors profil ديال الكليون je vais partager autre document avec vous باش نفهموا مزيان d'accord وهذا ok, voilà, j'ai trouvé. Donc, document. Ok, on va essayer de partager, de repartir encore. Ok. Je vais partager. مشكلة الكونيكسيون. مشكلة الكونيكسيون. Je vais arrêter le partage. Partager. Donc je suis désolé, il y a un peu de problème de la connexion. Donc attendez, je vais partager ma document libre. Voilà, je pense, je l'ai eu. Non, c'est pas le document libre. Le document là. Voilà. Alors, donc je savais toujours في ذاك الدوكيمون تاع لا فيديراسيون ديال النعاس داكور هذا الدوزيام دوكيمون هذا الورق هذو بجوج اللي وريتكم دابا سي كوا سي بروشور اوكي او لا ديبليو لا فلاير على حسب لاطاين تاعو اوكي مي هنا بحال كنشوفوا هنا عندنا هو عباره عن مطويه فهمنا فوالا ها البلاصه غتطوى من هنايا البلاصه الاولى ها البلاصه الثانيه باينه من البلاصه غتطوى داكور donc il dit c'est quoi c'est dépliant elle va se plier sur trois faces ok alors هذا الدوكيمون هذا هو عباره عن شو عباره عن un pré-programme خلي بري ان بروغرام البروغرام ديال من ديال شكون البروغرام فوالا ديال دونك الوغ لو مون تاع البريزيدون السيد الرئيس هو هذا هنايا لو دوزيام كونغري دو لا فيديراسيون صافي الله يسر وسير عاوتاني خليه donc le deuxième congrès de la Fédération marocaine des médecins du sommeil. Donc c'est qui les clients? C'est qui les clients? Profit des clients? Les médecins. Des médecins. Salam alaikum. Donc profit des clients, les médecins. Le programme, vous pouvez juste le voir, d'accord? Il y a en effet des informations qui sont bien, mais ما كيهموناش بالدرجه اللي هي اولى الوغ دونك بروفي ديال الكليون نرجعوا للدوكيمون اللي هو شكون هما
C'est qui? Profil ديال الكليون. Donc, ce sont des médecins. Des médecins. Leur situation familiale, race, âge, race, nombre de pax. مثلا نديرو حنا 200 باكس. اوكي شو هنا؟ الوغ عندنا نومبر دو باكس 201 مثلا. عندنا لاج غاس. غاس شنو نقصدو بغاس؟ غاس كنقصدو بها غيان ا سينيالي. Rien à signaler. Ça veut dire quoi ça, rien à signaler? Rien à signaler كنقصدو بها اش؟ كنقصدو بها ما كيهمش. كيهمش هنايا ما كيهمش. بمعنى لاج ما تقولش لي ان لاج غادي يجيوني الاطباء خاص اللي في عمرهم غير 50 عام. هذاك لو جون اللي تخرج دابا ما عندي ما ندير به، ولا غير ديال لي جون ديال لي فيو ما عندي ما ندير به. نو غيان سينيالي. لاج اللي كان ما عندناش مشكل. لا سيتوياسيون فاميليال soit il est marié, ou là il est divorcé, ou là il est veuf, ou là il est veuve, ou là il est célibataire. ما عندناش مشكل. زيد شنو اخر؟ اهم حاجه عندنا هو ان البروفيسيون تاعو تكون ميدسان او لا لي كولابوراتور. شكون هو لي كولابوراتور؟ كولابوراتور ديال من؟ ديال لي ميدسان. شكون لي ميدسان؟ لي ميدسان ديال لو سوماي ديال النعاس هي كولابوراتور، اي متعاون معهم. اي متعاون اللي هو معهم. صافي شكون المتعاون معهم؟ شركه الادويه، شركه لاسيورونس، شركه ديال التغطيه الصحيه، شركه ديال لي زومبيلونس، شركه ديال الله اعلم هذوك شكون المختبرات، شركه ديال الماتيريال. هذوك شكون هما الكولابوراتور. ممكن حتى هما يحضروا باش انهم يسمعوا لينا، يحضروا باش انهم يعطيونا الجديد نتاعهم. مي سون دي كولابوراتور بنابورت. هذا البروفيل كليون اكسيتيرا. اي معلومه قدرنا نستخرجوها من الدوكيمون نستخرجوها ماشي مشكل. تيب دو توريزم. تيب دو توريزم على حسب الدوكيمون اللي عندنا. مالوغوزمون on n'est pas dans la classe, mais type de tourisme. اش من type de tourisme هذا؟ tourisme culturel. Hein? Non. Tourisme balnéaire. Non. شنو type de tourisme؟ باين هاي. Pâques, congrès. Deuxième congrès. Premier congrès. Et quoi d'autre? Pas congrès. Ça veut dire quoi? هاد la fiche هادي ديال هاد الناس هادو هنايا ça entre في quoi؟ انا غادي نشوفو دابا نرجعو هنايا. دونك quel type de tourisme? C'est tourisme اللي هو اش؟ اللي هو affaire. Tourisme affaire. اش prestation؟ prestation congrès. prestation اللي هي congrès. هاد الناس هادو هنايا باش غادي يجيو عندنا داكور. خصنا اول حاجه غادي نحددوا لو ليو باش نفهموا شويه. أستاذ ممكن نسولك؟ تفضلي. أستاذ واش ديما كيعطيو بحال هاد الدوكيومون هذا وكتجبد منه هادوك الأجوبة ديال على دوك الأسئلة؟ ديما كتحطو ميم كاستيون وانت كتشوف من هاد الدوكيومون كتجبد تعمر الجدول؟ صافي كيتشارج. ماشي نزيد انا من راسي. فهمنا؟ بحال كيقول دوني لنا واحد كيتشارج نتاع هاد السيركوي ولا نتاع هاد السيجور ولا نتاع، يعني كيعطيك واحد الدوكيمون وانت من خلال هذاك الدوكيمون كتستخرج معلومات. وداك المعلومات كتعمرو في الطابلو كما كنديرو دابا. كدير بحال هكا. فهمنا؟ سي لا ميم شوز. داكور. دونك حنا لا ديستيناسيون قلنا اون فالي لا ديستيناسيون. لا ديستيناسيون فين البلاصه كاين عندنا الكونغري على حسب هاد الورقه هادي دابا اللي كنديسكوتيو حنايا. فين البلاصه كاين عندنا؟ كاين عندنا اوبس اوتيل ماريوت. فين البلاصه؟ سي على فيل دو فاس. غادي نرجعو غادي نديرو عندنا هنايا
Excel. Donc, la destination, c'est la ville de Fès. C'est la ville de Fès. Alors, les médecins, ils sont où? Ils sont où? Oui, ils sont où? Ils sont dans le Maroc, à l'extérieur du Maroc. يعني باش هاد الناس غادي يجيو عندنا حنايا باش غادي يجيو عندنا حنايا دونك غادي يجيو عندنا عن طريق لو تران كوا دوت يجيو عن طريق افيون كوا دوت غادي يقدروا يجيو عن طريق بوس ولا اوتوكار كوا دوت وزيد هاني ما عندناش مشكل اوكي déplacement à l'intérieur de la ville un bus 4 transport هي هذه الترام نعاودو هنا باش ما نتعطلوش اوكي مود ديبيرجمون نعاود نرجعو للدوكيمون باش تشوفوها مود ديبيرجمون شنو عندنا في المود ديبيرجمون عندنا دو مود ديال ليبيرجمون شكون هما non c'est pas ce document c'est l'autre document voilà le mode d'hébergement hôtel Marriott 5 étoiles hôtel Royal Mirage 4 étoiles ok donc عندنا hôtel ديالاش 4 étoiles et hôtel ديال 5 étoiles animation qu'est-ce qu'on a l'animation qu'est-ce qu'on a dans l'animation on va voir bon voilà عندنا un dîner d'amitié dîner de l'amitié avec spectacle mariage avec spectacle donc dîner amitié c'est dîner amitié ok نرجعوا لعندنا هنايا dîner amitié ok sous forme ديال un mariage sous forme un mariage quoi d'autre شنو الحاجه اللي ممكن نجبدو من هنايا اوكي et ben voilà عندنا autre chose autre visite golden triangle place and garden عندنا deux Andalusian shore Roman volleyballus museums and crafts c'est quoi ça شنو هادشي كله الأثمنة شفتوهم هما الأثمنة زيد شنو اخرى هادو مادموزيل مسيو هما لي فيزيت اللي حنايا ممكن نديروهم فينا بلاصه فهاد لو سيركوي هذا فيزيت واحد هي فيزيت جوج فيزيت ثلاثه كنحددوا ليها مثلا حنا غادي نجيو نشوفوا هنايا غادي نديروا عندك هنايا اسيدي فوليبولوس مشينا لفوليبولوس مشينا مولاي دريس مشينا لعند سيتي اندالو حي الاندلسي اوكي وقتاش هاد الكونغري سي كون لي زانفورماسيون ديال سي كون نرجع للدوكيمون وقتاش عندنا لو 1 لو 2 لو 3 mars 2018 le 1 donc date de départ le 1 3 le 1 mars وقتاش 2018 date de retour اش غادي يكون عندنا اش le 4 مالو mars 2018 علاش pourquoi علاش et pourquoi
c'est tout simplement la durée. Je crois que 3 jours. Là, je parle en même temps qu'on a avec la période de mi. D'abord, on a Ok. Alors, bon, voilà. من الأول. نكملوا بعدا كاين هادشي بالزربه. hébergement عندنا اوتيل ماريوت الا بقيت عاقل زائد اوتيل رويال الا بقيت هو عاقل ميراج ميراج اوكي مالو non c'est de l'axe je suis désolé c'est de l'hook Ok. Alors, désolé. عندنا البيدجي. شنو خاص يكون عندنا هنايا؟ هنا خاص يكون عندنا بالدرهم. مثلا 8500 درهم. هذه 7700 درهم. لا غير ترونسبور واحد 3000 درهم. On fait vite pour ne pas perdre encore plus de temps. La restauration, 1500 درهم. شنو هادو عندنا هنايا؟ C'est quoi ça? Donc, c'est le budget. بالدرهم. La raison découverte. رجع دابا للدوكيمون كنحاول نقلب على شي حاجه اللي من عندهم هنايا. Donc, عندك l'échange des informations et expériences dans le domaine du sommeil. هذا هو الموضوع نتاعو. باش دوك الناس تلاقاو من بعد ما قريت درت ريزومي لقيت بان داروا غيديروا واحد ليشونج ديال لي زانفورماسيون اي اكسبيريونس دون لو دومين دو سومي اي تبادل المعلومات والمعارف والتجارب بيان سور. اوكي دونك سي كوا سا كيتشارج. شنو هاد كيتشارج؟ دونك عمرنا في الاول كانوا عندنا غير هادو 1 2 3 4 كولون. من بعد هاد لي كولون هادو هنايا هاد لي تيتر اش درنا لهم؟ قسمناهم سولون اش سولون داكشي اللي عندنا في الموديول وممكن نزيدو وممكن نقصو وممكن نديرو اللي بغينا. سي با ان بروبليم. وماشي هذا هو كيكون بحال هكا كيتشارج 100%. نو هنا كيتشارج ديال اش دو كوا دو كونغري. اش من كونغري باش غنكشف كونغري 1 يلا اي كونغري 2 غيتبدل كونغري 5 نلقاو العجب حنا دابا عندنا هنايا كيتشارج 2 كونغري ديال اكس اللي شفناه دابا حنايا. دونك بروفيل دو كليون شفنا قلنا بروفيل دو كليون سي كي هذا الكليون خرجنا منه النومبر دو باكس خرجنا منه لاج خرجنا منه سيتوياسيون فاميليال بروفيسيون وكتعمر ماشي دير لنا بروفيل كليون ودير لي هادو وتخلي هادي خاويه. نو
بروفيل كليون. شكون بروفيل كليون؟ اش كنقلبوا حنايا؟ اي زيد شنو اخر وعمر ليا. ملي غتعمر كيما قالت مادموزيل بشرى كنستخرجوا من داك الدوكيمون اللي كيتعطاك في لانكس اللي غتخدم نتايا عليه بيان سور. فهمنا؟ الوغ عندنا هنا نومبر دو باكس مثلا قلنا 200 اج غيان اسينيالي الا ما كانش عندنا لاج. سينو شنو تنديرو حنايا؟ نديرو ترونش داج اللي هما مثلا عندك لي سينيور او les H enfants ou troisième âge ou tranche d'âge. D'accord. إلا كنا حنا دايرين داك ليفينمون واحد ترونش داج ما درناهاش كنخليوها بحال هكا. اوكي. سيتوياسيون فاميليال واش همنا لا سيتوياسيون فاميلي ولا ما همناش؟ الا همنا غنديروا همنا، ما همناش سي با لا في اننا غنعمروا بها بيان سور. بروفيسيون هنا تاع الاشخاص اللي غيجيو عندنا حنايا شكون هما؟ دي ميدسان اولا دو كولابوراتور. داكور. غنعطيكم نرجعوا للدوكيمون باش كوزالي لو فوار. كوزالي لو فوار راه سي فاسيل انني غادي نجاوب على كل شيء مي je veux que vous allez découvrir vous-même. Voilà. Alors سي الكلمه تاع السيد الرئيس قال واحد الكلمه مرحبا بنا وكيرحب بنا مرحبا بنا. D'accord. Alors ce congrès est une véritable rencontre entre spécialistes d'horizons divers. D'accord. Et tous les confrères dont l'exercice est confronté à la pathologie du sommeil. هذا الكونغري هذا كيجمع لنا مجموعه تاع اختصاصات من عوالم مختلفه. واي كونفرير الاخوان اللي ليكزيرسيس اي كونفرونتي الخدمه تاعو يعني كتماشى ولا كتصادم مع لا باثولوجي هو المرض لا مالادي لا باثولوجي. داكور دو سومي. اي اشخاص عندهم علاقه مع المرض تاع الناس sont invités à nous rejoindre lors de nos travaux à Fès. مرحبا بكم اجيو عندنا زورونا في مدينه فاس في الكونغري تاعنا اللي هو من 1 2 3 مارس 2018. ايه شكون اخر؟ شكون هادو؟ لي لابوغاتوار فارماسيوتيك المختبرات الصيدلانيه، لي فابريكون دو ماتيريال صناع ديال الماتيريال والادوات والمستلزمات، لي بريستاتير دو سيرفيس. بريستاتير دو سيرفيس شكون هما بيان سور اش لي ميدسان. شكون هاد لي ميدسان هادو؟ les médecins de la respiration, les médecins de la pneumologie, les médecins du sommeil, les fédérations, le cardio, أي أشخاص من حقهم أنهم بغاو من حقهم غير تكون عندهم علاقة. راه نقدروا نلقاو تما دي جورناليست، دي شيرشور، دي étudiants طلبة. مي حنا ما عندناش مشكل، بغيتي تجي خلص الذنب بالله ومرحبا وسهلا، ما عندناش مشكل بيان سور. اوكي. دونك لا بروفيسيون غير حنا درنا لنا ميدسان اي كولابوراتور ولا ما واش الكولابوراتور اكسيتيرا. غير كانت شي حاجه تيب دو توريزم فاش كيدخل هذا الكونغري هذا كيدخل التوريزم دافا بريستاسيون كونغري. اوكي. mode d'acheminement ou la mode de déplacement ou la mode de transport c'est kiff surtout le mode d'acheminement et mode de transport train avion bus autocar il y a la même chose transport. الفرق اللي كيبيناتهم هو acheminement entre les villes ولا entre les pays بين مدينه ومدينه بين دوله ودوله. ما تنساوش حنا في لا فيل دو فاس الناس غيجيونا من كازا غيجيونا الرباط غيجيونا من باغي غيجيونا مونبوليي فرنسا غيجيونا مجموعه تاع الدول. داكور. دونك غادي يجيو لينا في لافيون. الناس اللي غيجيونا من المدينه تاعنا من الدوله تاعنا غيجيونا من لو تران اي في لو بوس الا على برا غيجيونا 30 ديبلاسمون وسط المدينه غادي يكون في لو بوس اي بال 4 4. اوكي. مود ديبيرجمون اوتيل 4 étoiles 5 étoiles. مود دو فيزيت. داكور. او لا باردون انايا خطات. داكور. مود دو فيزيت راه دوك الاماكن اللي غنمشيو ليها راكم شفتوها كيهضرنا عليها انيماسيون ديني اميتي شاء ديال صداقه غادي يكون سو فورم ان مارياج اللي هو فاسد. عندنا ديستيناسيون او
les lieux, c'est la ville de Fès. La ville de Fès. غنمشيو شي مدينة أخرى non غنمشيو la ville de Fès. Tout simplement. Pourquoi? Parce qu'on a un congrès, un lieu. Mais quand on a un circuit, on peut y avoir beaucoup de destinations en même temps. Ok? Mais on a le tourisme d'affaires. واش غنمشيو غنبقاو كنهضروا تنعيا وصافي؟ لا. شنو غنديروا؟ غنهضروا شوية وغنديروا التوريزم شوية. شويه شنو غنديروا فيه غادي نمشيو للبلاصه بولي بلوس الواليلي مولاي ادريس داكا اي اكس ايكا سيتي دي زاندالو على حسب داكشي اللي الدات ديال الديبار لو 1 18 الدات ديال الروتور لو 4 18 لا دوري 3 جور لا بيريود demi-haute saison بمعنى ما هو الهوت سيزون ما هو الباد سيزون سي الموتي مع الربيع يلا غير قرب يبدا الربيع ما كاينش عندنا البرد بزاف كاينش عندنا السخونيه بزاف الجو معتدل شويه المهم سي بيان عندنا كومبيان بودجي في ليبيرجمون قد اوتيل اكس اي هادو ارقام يقدروا يكونوا صحيح يقدروا حنا حطيناهم من الهدف نتاعنا شنو هو اي بريستاسيون شرينا هنايا خاصنا نكتبوها نرجعوها فلوس هنايا خاصنا نرجعوها فلوس هنايا بيان سور وإلا كانوا عندنا دي فخي كوليكتيف كنديروا فخي كوليكتيف عندنا دي فخي انديفيدوال كنديروا فخي انديفيدوال ما كاينش وكانوا عندنا دي فخي كوليكتيف انديفيدوال كنجمعوهم بيان سور فوالا دونك ça t'inquiète je vais enregistrer et je vais partager avec vous sur WhatsApp. شباب mademoiselle monsieur أساتذة معك أستاذ. اللي يسمع يجاوب احنا معك. D'accord. Donc, la science نتاعنا اللي prévu pour qu'on va expliquer cahier de charge, on a expliqué cahier de charge. Est-ce qu'il y a un problème? Wesh, tu sais quoi un cahier de charge? واش كاين شي سؤال؟ كلشي واضح أستاذ. حمزة أستاذ حمزة إيه كاين شي كتاب سؤال معاك حمزة؟ ها؟ صافي يلا بديتي الشرح تاع الكاي شارج جيت في الوقت ما جيتش في الوقت. يا أستاذ جيت يلا لقيتك غادي تبدا واقيلا الكاي شارج يلا بديتي فيه. اي ولكن واش كاين شي سؤال؟ لا أستاذ الله يسلمك لن أبخل عليك بشيء. اوكي لوزا كان هناك جالسا